أيها الأحباب الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حديثنا اليوم عن واقع التعليم ببلادنا، وعن الآمال المنشودة لإصلاح هذا القطاع، وعن المدرسة المواطنة. هذه الأيام لا حديث للآباء والأمهات وأولياء الأمور إلا عن المدرسة والتدريس والمقررات والكتب واستئناف الموسم الدراسي. المجتمعات التي نعرف أنها متقدمة بماذا تقاس مقامات رقيها؟ رقي المجتمعات يقاس بمدى تطورها التعليمي. كلما تطور منهاج التعليم في أي بلد، ذلك هو مقياس التقدم والرقي. وطبعا الرقي لا يكون فقط في الجانب العلمي والتكنولوجي، وإنما في القيم الإنسانية التي تحملها منظومة التعليم. لطالما هناك دول اهتمت بالعلوم التقنية والعلوم الفيزيائية والكيميائية، وأنشأت ترسانة عظيمة من العلوم وتطور كبير في هذا المجال، ولكن وظفتها في الحروب ووظفتها في الدمار والخراب. هذا لا يسمى تعليما. التعليم بالأساس يكون لبناء الإنسان ولبناء المجتمع، ويحرص على نشء فيه قيم مواطنة تحب البلد، تحب الوطن، تحب المجتمع، متصالحة مع نفسها، متصالحة مع محيطها، متصالحة مع الكون من حولها. هذا هو التعليم المتكامل. واقع تعليمنا اليوم في المغرب لا شك أنه يواجه إكراهات ويواجه صعوبات، والكثير يعبر أن هناك مشهد مقلق للحالة التعليمية ببلادنا. لكن ما يثلج الصدر هو أن هناك جهود حثيثة تقوم بها العديد من الجهات من أجل تحقيق إصلاح حقيقي في هذا الميدان، سواء أناس في المجال الحكومي أو في الوزارة الوصية بالتعليم والتربية، أو فاعلين في المجتمع المدني، أو مواطنين صالحين غيورين على هذا القطاع. هذه الأيام نجد الدخول المدرسي والجامعي قوي، والكثير من الآباء والأمهات وهم يسعون لتسجيل أبنائهم وإدماجهم في المدرسة يتذكرون ذلك الزمن الجميل لما كانوا هم أطفال وكانوا تلاميذ صغار. الزمن الجميل كيف كان أيام زمان وكيف صار حاليا. أيام زمان كان التعليم عنده واحد القيمة عظيمة داخل المجتمع، والأسر المغربية كافة كانت تعتبر بأن التعليم شيء أساسي من أجل بناء المجتمع وبناء الوطن. من منا لا يتذكر أيام زمان 30-40 سنة إلى الوراء؟ كيف كان المغرب؟ كيف كان الإحساس عند الآباء والأمهات وأولياء الأمور وعند المسؤولين؟ كانت الأسرة عندها تقريبا 6-7-8 أنفار، ورب الأسرة لم يكن يخشى الدخول المدرسي لأن المطالب كانت بسيطة جدا. كان التلميذ يحتاج فقط إلى دفتر من نوع 50 ورقة، واحد للعربية واحد للفرنسية، ويحتاج إلى مطالعة تلاوة اقرأ وان ليفر اون فرونسي، ثم كتاب للرياضيات ولوحة وطباشير ومنشفة وقلم رصاص وقلم حبر، وانتهى الأمر. المحفظة خفيفة جدا، لم تكن ثقيلة كما هي اليوم، والثمن كان في متناول الآباء ومتناول أولياء التلاميذ. فلم يكن آباء وأولياء التلاميذ يشعرون بالخوف والقلق والضجر عند كل دخول مدرسي. والكتب لم تكن تطبع كل سنة طبعة جديدة منقحة، فالطبعات تأخذ 3-4-5-6 سنوات، ويبقى الإخوة الأشقاء يتناوبون على المقررات الدراسية
سواء في العربية أو في الفرنسية أو في الرياضيات أو في الفيزياء أو في الكيمياء أو في التاريخ أو الجغرافية أو التربية الإسلامية أو غير ذلك. تبقى المقررات لأربع خمس ست سنوات، لا تتغير إلا بعد مدة، وهذا يكون في صالح الأسر، لأن الأبناء فيما بينهم يتناوبون على تلك المقررات، وتكون التكلفة المالية عند الأسر آباء وأولياء الأمور بسيطة جدا. وفي الدخول المدرسي أيام زمان كنا نلاحظ بأن وسائل الإعلام تلعب دورا كبيرا في التحفيز. من منا لا يذكر بأن الأمهات الحادقات كانوا كيفيقوا في الصباح الباكر مع الفجر. الأم الحادقة كتفيق مع الفجر، تؤدي صلاة الفجر، ثم تقوم بإعداد وجبة الإفطار، وجبة صحية بالتمام والكمال، يعني حسوة بالشعير وبالحليب، وكتلقى دائما قهوة معطرة بعطور لذيذة، وكتلقى أكلات من رغيف جميل. ثم الأم توقد أبنائها، وأحسن طريقة للإيقاظ هي إشعال المذياع. كان المذياع صباحا نسمع فيه أول ما نسمع تلاوات قرآنية جميلة بأجمل الأصوات. من منا لا يذكر المقرئ الجليل سيدنا عبد الرحمن بن موسى رحمه الله تعالى، والمقرب الكحل كحل العيون طيب كحل العيون، وغير من المقرئين المغاربة الأجلاء بصوت مغربي شجي. ثم كتجي حصة التفسير مع الشيخ المرحوم المكي الناصري وغيرهم، كتكون واحد المقاطع منتخبة من المنتقات من القراءة القرآنية والتفسير، وكنا نستمتع بذلك الصوت الجميل في الصباح الباكر. ثم بعد هذا نتناول وجبة الإفطار، وتسمع على المذياع الأزكى وأجمل الألحان الصباحية. هناك ألحان وأنشودات وأغنيات صباحية جميلة جدا تبعث فيك الأمل وتبعث فيك النشاط. ثم قبل الساعة 7 صباحا نستمع إلى مقتطفات منتقات من خطب جلالة المغفور له الحسن الثاني حفظه الله ورحمه الله تعالى. كانت هذه المقتطفات فيها خطاب يأمر بالعمل بالجد، يحفز على مضاعفة الجهود. ثم تسمع الأخبار في الصباح الباكر وتنطلق إلى المدرسة. المدارس كانت قريبة من الأحياء، كل حي إلا وحوله مجموعة مدارس، فلا يضطر التلاميذ والتلميذات إلى النقل العمومي ولا النقل الخصوصي، يمشون على الأقدام في الصباح الباكر. وفي المشي الصباحي رياضة بدنية جميلة. تجد هناك جحافل من التلاميذ الصغار يمشون زرافات زرافات متنا متنا حتى يصلون إلى المدرسة. وفي المدرسة تجد هنالك الجو جميل وكأنها معسكر. أول ما يميز المدارس المغربية كما نذكر نحن أطفال صغار، أول ما يميزها الساحة، ساحة كبيرة جدا أعدت لكي تستقبل المئات من التلاميذ لكي يقوموا بالركض والجري. أول ما يقومون به هو تقديم التحية، تحية العلم الوطني تحت النشيد الوطني. كلنا شغف وحيوية ونشاط، هذا يزرع فينا حب الوطن ويزرع فينا التمسك بالقيم الوطنية. ثم بعد ذلك تدخل إلى قاعات الدرس، وهي كبيرة، قاعة الدرس كبيرة مثل المعسكرات، وتجد هناك مقعدك، والأستاذ تجده جدي، والأستاذة كلها حنان وعطف. وتبدأ الدراسة مع الصباح الباكر في المدارس الباردة. نبدأ بحصة القرآن الكريم لكي ينطبع في قلب التلاميذ المغاربة القرآن العظيم، دستور هذه الأمة، وهو سر وجود الحياة، كلام رب العالمين، فيه البركة وفيه التحصين وفيه استقامة اللسان بالعربية. ثم بعد ذلك تأتي حصة اللغة العربية، وهي عربية تكون عبارة عن تراكيب وعن جمل يرددها التلاميذ وأناشيد ومحفوظات ومقطوعات، فالتلميذ وهو صغير يستقيم لسانه بالعربية الفصحى. ثم حصة اللغة الفرنسية والتي يتمكن منها التلاميذ بسرعة، ثم الرياضيات والفيزياء. فكانت المعلومات بسيطة وواضحة وعملية،
وتعتمد على المشاركة. وما إن يأتي منتصف النهار حتى ينصرف التلاميذ إلى المطعم لاكونتين، الدولة كانت تقوم بدور عظيم وجبار في إطعام التلاميذ. أذكر لما كنا صغار كنا نفرح ونسعد بوجبة الإطعام، ندخل إلى المطعم فنجد هناك الحليب بالشوكولاتة، ونجد هناك أرز، ونجد هناك طعام لذيذ وشهي. نفرح ونشعر بأن الدولة لها فضل كبير علينا، إنها تعلمنا مجانا وتطعمنا وتسقينا وتحمينا، فنشعر بأننا نستعد أن ندافع عن هذه الدولة وأن عندنا ولاء كبير لها. نعمة عظيمة كما كان التعليم أيام زمان. ثم بعد ذلك يستمر الفترة المسائية، ولما يخرج التلاميذ من المدرسة دائما يرددون ونحن خارج من المدرسة النشيد المعروف، وهو مدرستي حلوة مدرستي حلوة مدرستي جنة فيها تربينا، قولوا معنا يلي تحبونا تحيا مدرستي أمي الحنونة. كان هناك تعلق كبير بالمدرسة، وأجمل ما في المدرسة وهو أن كل شهر هناك تنظيف للمدرسة. التلاميذ يأتون بمواد التنظيف من بيوتهم، ثم كل منهم يستعد لغسل المدرسة وتنظيفها، وخصوصا من الأزبال والأوساخ، وعملية التشجير وسقي المساحات الخضراء. كل هذا يشعرنا بأننا ننتمي إلى هذه المدرسة، إنها ملك لنا، إنها لنا، فنحميها ونحافظ عليها. كان التعليم جميل جدا للغاية. والأساتذة أيام زمان كان لهم دور اعتباري كبير. كنا نسمع ونحن صغار دائما: قم للمعلم ووفيه التبجيل، كاد المعلم أن يكون رسولا. فلما ترى المعلم تشعر بأنك أمام شخصية فذة، أمام شخصية مقدسة مباركة قريبة من الأنبياء والمرسلين، لأنه معلم. والنبي المصطفى صلى الله عليه وسلم كان يقول: إنما بعثت معلما. وكان القرآن الكريم يردد: وقل رب زدني علما. لم يقل زدني مالا ولا ثراء ولا جاها ولا سلطة، ولكن وقل رب زدني علما. فكان المعلم والمعلمة لهم دور اعتباري كبير، احترام وتقدير وتبجيل. المعلم كانت له بعض وسائل الإيضاح متواضعة، ومع ذلك يستطيع أن يلقن. أول وسيلة إيضاح عند المعلم هي واحد العصا، كان يسميها مسعودة. العصا كان يضعها المعلم فوق مكتبه ويلوح بها بيده مبتسما ويقول: العصا لمن عصى. والتلاميذ بابتسامة جميلة يعلمون بأن هناك سلطة تحمي الميدان التعليمي فينضبطون. ما تجد تلاميذ عندهم فوضى أو فيهم تمرد أو تسلط على الأستاذ أو على المعلمة أو على الإدارة. الجو كان جميل والمشهد كان رائع ولم يكن مكلف، لم يكن مكلف. اليوم للأسف نجد بأن الكثير وهو يتحدث عن قطاع التعليم في بلادنا يطرح مجموعة تساؤلات. قطاع التعليم يشهد إكراهات، يشهد تحديات، والآباء والأمهات إذا سألتهم يتحدثون عن التعليم الابتدائي كيف صار، وكيف أصبح الناس يلجؤون إلى التعليم الخصوصي الذي يبحث عن الجودة ويبحث عن الأناقة ويبحث عن الإتقان، ولكن بالمقابل هناك دفع مادي ربما فوق الطاقة القدرة الشرائية للمواطن العادي. فتجد بأن الآباء والأمهات يشتكون أن نصف أجرتهم الشهرية أو أكثر من ذلك تذهب نحو التعليم الخصوصي، ويبكون حظهم عن التعليم العمومي. من الذي جعله هكذا؟ الكثير نجده يشتكي ويوجه أصابع الاتهام. من المسؤول عن هذه الوضعية؟ منهم من يقول هناك التدبير الحكومي، والبعض الآخر يقول لا، بل هي الوزارة الوصية، والبعض الآخر يقول لا لا لا، إنهم لوبيات يريدون إفساد التعليم وتشجيع التعليم الخصوصي من أجل الربح. والبعض الآخر يقول لا، بل إنهم رجال التعليم العمومي
أن الذين وضعوا القبعة من فوق رؤوسهم ولم يعودوا يقومون بالمجهود الذي كان يقومون به أيام زمان. والبعض الآخر يقول بل الذي تحمل مسؤولية هم الآباء والأمهات وأولياء التلاميذ الذين أعفوا أنفسهم من التربية والتعليم وألقوا بالحبل على الغارب، ألقوا على المدرسة. والبعض الآخر يقول بل إنهم وسائل الإعلام التي أصبحت تمتلئ بالغث والسمين وتضرب في القيم وتضرب في المبادئ، ومن ثم صار عندنا جو من الاحتقان. والبعض الآخر ينظر إلى بعض الساحات العمومية التي تعرف وقفات احتجاجية لحاملي شهادات لا يجدون عمل. من المسؤول إذن؟ المسؤول هو كلنا جميعا. المسؤولية هي مشتركة بين كل من ذكرناهم، كل من موقعه يتحمل المسؤولية. التدبير الحكومي، الوزارة الوصية، المجتمع المدني، آباء وأولياء التلاميذ، لوبيات التعليم الخصوصي، وكذلك أساتذة التعليم العمومي، كل يتحمل مسؤوليته من جانب. ويبقى أولادنا وفلدة أكبادنا هم أبرياء، هم يقع عليهم الفعل. فعلينا جميعا أن نتجند من أجل إصلاح قطاع التعليم. الحمد لله هنالك جهود كبيرة وحثيثة يقوم بها الكثير من الغيورين في قطاعات متعددة، مجموعة من أصحاب العقول النيرة والقلوب الطاهرة والنيات الصالحة، مشبعين بقيم المواطنة وعندهم ضمائر حية، يشعرون بهذا القلق نحو قطاع التعليم ببلادنا، وكل يسعى من موقعه من أجل الإصلاح. كل يسعى رغم أن هناك لوبيات تريد الإفساد، لكن هم يريدون الإصلاح. هذا الإصلاح المنشود إن شاء الله تعالى عندنا أمل كبير بأنه سوف نصل إليه بإذن الله. لماذا؟ أولا لأن هذا البلد هو بلد الصالحين وبلد الأخيار وبلد القرآن، وهذا البلد كما قال فيه الله تعالى بلدة طيبة ورب غفور. هذا أول مبدأ. البلد الحمد لله محمي بقوة الإيمان واليقين، هناك المساجد، هناك دور القرآن، هناك الصالحون والصالحات، هناك أهل الخير. فماذا تجمع أهل الخير لن يصيب الله تعالى هذا البلد بأي سوء، فقط قد تكون هناك صعوبات لكن سرعان ما سوف تزول. هذا أول مبدأ. المبدأ الثاني أن هناك فعلا رجال ونساء عندهم رغبة حقيقية في الإصلاح والتغيير، وهؤلاء عندهم ضمائر حية وعندهم عزيمة ويحتاجون فقط للدعم. فثقتنا بعد الله تعالى بكل هؤلاء الجحافل الذين يسعون للإصلاح ويسعون لرفع وتيرة التنمية في بلادنا. ثم إن شاء الله تعالى كان هناك رجال ونساء تعليم أحرار وعندهم غيرة قوية من أجل أن يقوموا أيضا بالإصلاح. ثم هناك التدبير الحكومي والوزارة الوصية والمجتمع المدني، وفوق كل هذا هناك الإرادة الملكية السامية. فصاحب الجلالة حفظه الله ورعاه دائما يسعى في خطاباته وتوجيهاته للرفع من هذا القطاع والاعتناء به، لأنه صمام الأمان. المجتمع لا يمكن أن يرتقي ولا يمكن أن يسير إلى الأمام دون إصلاح التعليم. التعليم هو القلب النابض للدولة، فإذا كان التعليم سليم فالدولة سليمة، وإذا فسد التعليم انتظر بعد ذلك سوف يكون هناك البطالة ويكون هناك الإجرام ويكون هناك التمرد ويكون هناك ظواهر غريبة جدا، هجرة سرية وإرهاب وغير ذلك. لكن إذا أصلحنا التعليم وأصلحنا فيه القيم الإنسانية والتربية على قيم المواطنة، فإننا سوف بسرعة إن شاء الله تعالى نضع أيدينا على كل القطاعات من أجل الإصلاح والرفع من وتيرة التنمية. فنسأل الله تعالى العلي القدير أن يبارك في جهود كل من يسعى للإصلاح وكل من يسعى للحفاظ على أمن وسلامة هذا البلد. وعندنا الأمل الكبير بأن غدا سيكون أفضل وأجل وأكرم.